قول لي الحقيقه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلينا المغرب وخرجنا، رانا الجمعه. وليدي، وش بيك؟ علاش راك تبكي؟ اهدر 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 وليدي، علاش راك تبكي؟ اهدر، علاش راك تبكي؟ عوجوا لي يدي. شكون اللي عوج لك يدك؟ ما نعرفوش. واحد الراجل عوج لك يدك. واش كنت دير؟ كنت تجري في الجامع؟ كنت تلعب؟ كنت نصلي، من بعد واحد الطفل كان يعيط لي، من بعد. خلاص، روح لداركم، روح. أيها الإخوة الكرام، هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتعامل مع الأطفال. لقد ثبت عن الرسول صلى الله عليه وسلم أنه كان يصلي وكان الحسن والحسين ولاد بنته كانوا راكبين فوق ظهره ويصلي بالناس، فلما طال سجوده الصحابة تعجبوا وخافوا، قالوا ربما رسول الله صلى الله عليه وسلم قد مات، أو ربما أوحي إليه، أو ربما طعن. فلما فرغ من الصلاة قالوا يا رسول، لماذا أطلت السجود؟ ومن قبل ما يسألوا هما قال لهم لقد ركب ظهري، يعني هذين الطفلين ولاد بنته ركب ظهري، وما يعني ما حبيش نخسر لهم، كما نقولوا حنايا ما حبيش نخسر لهم القسطو، في معنى الحديث وفي معنى الروايه، ما حبش يخسر لهم، خلاهم يطلعوا فوق ظهره. اليوم الان صلاة عندنا في المغرب هنايا في المسجد، طفل صغير وقال شوش ولا عيط ولا كان يلعب مع صاحبه، ولا طفل صغير تاع الابتدائي عوج له يده ضربه داخل الجامع. هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. هل صراخ الطفل وركضه يبطل الصلاة؟ الكبار الشارفين هما اللي يبطلوا لنا الصلاة، هما اللي التليفون تاعهم فيه الموسيقى ويحكي على غلاء المعيشة. طفل صغير تعوج له يده انت في الجامع. هكذا كان الرسول صلى الله عليه وسلم. يا مسلمين اتقوا الله، اقرأوا الرسول صلى الله عليه وسلم كيفاش كان يتعامل مع الاطفال. الكبار الشارفين هما اللي يديروا الفوضى في الجامع. بارطاجيونا هذا الفيديو خوتي، اقتدوا بالرسول صلى الله عليه وسلم. طفل صغير يبكي، مغرب يا مغرب، رمضان يا رمضان يا رمضان. واش حبيتوا الاطفال وين يروحوا؟ يروحوا للصطاد؟ يروحوا للصطاد، الناس تموت في الصطاد. يروحوا لل cyber café؟ وين يروحوا؟ يا الكبار، يا ناس كبار، اتقوا الله، حشموا. ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. راكم تحوزوا الاطفال، عوج له يده بكاه. وعندنا المساجد لله، الجامع ما هو تاع حتى واحد. الناس كبار هما اللي يديروا الفوضى في الجامع. بارطاجيونا ال maximum خوتي، ربي يحفظكم. اتقوا الله في الاطفال، ارحموهم. الا ما جاوش للجامع وين حبيتوا يروحوا؟ خلاص دوك تولي له عقده، والله ما يزيد يجي للجامع. حدث هذا في مدينة رويبه. اتقوا الله يا ناس، ما تحوزوش الاطفال من المسجد. الكبار الشارفين هما اللي يديروا الفوضى. بارطاجيونا خوتي.